قصة اليوم غير عن كل القصص اللي سبق تكلمت عنها، لأن بقصة اليوم بتشوفون وتسمعون فيديوهات حقيقية لأبشع وأقذر وأوسخ ما قد يرتكبه بعض البشر من جرم وبشاعة. وصدقوني راح تتألمون وتستغربون من هول التفاصيل، لكن أنبهكم من الحين القصة للكبار فقط، وضروري تلبسون السماعات أو تخفضون الصوت. أساسا القصة من بشاعتها مو بعارفة كيف أحكي لكم القصة، لكن لا تنسون تلبسون السماعات أو توطون الصوت، ولا تسبقون الأحداث أبدا. عام 2018 في دولة المغرب، وتحديدا في الرباط، صارت جريمة اتجردت منها الرحمة. أحداثها شقت الأرجاء وهزت الشارع المغربي والدول العربية كلها. اللي تشوفونها بالصورة اسمها حنان، بنت خلوقة ومحترمة ومثقفة ومتعلمة، وهي وحيدة أبوها وأمها ويحبونها وايد. حنان وصل عمرها 38 سنة وما تزوجت، وكانت تشوف صديقاتها كلهم يتزوجون إلا هي، وكانت تزعل وايد على نفسها إن هل عشان أنا مو بجميلة ما حد تزوجني؟ ما تدري إن نصيب وخير لها. صارت تزعل كل ما تشوف وحدة من صديقاتها انخطبت، وتكلم نفسها ليش ما حد يتزوجني؟ هل أنا مش ملفتة؟ ليش ما حد يتقدم لي؟ شو ينقصني؟ وكانت حتى تشوف صديقاتها وهم يكونون علاقات حب وهي ما حد حولها، وصارت تهوجس وايد وتزعل وتاكل في نفسها أكل. ومن هذا المنطلق قررت حنان وللأسف أنها ترخي شوي وتتعرف على أي شخص أيا كان وتبدأ علاقة حب معه. وبالفعل اتعرفت على كذا شاب وكونت علاقات لكنها سطحية نوعا ما، وبسرعة انتهت هذه العلاقات. وهني حنان تخبلت وقالت أكيد السبب مني، ليش ما حد يبيني؟ هذا الموضوع صار تحدي بالنسبة لحنان، حالفة أنها تكون علاقة، وبالمصادفة اتعرفت على شاب يسمونه ابن المراكشية وعمره قريب من عمرها. وبالفعل بدأت علاقتهم تكبر، ووعدها بالزواج ويخاف عليها وهي تخاف عليه، ويحبون بعض والأمور جدا تمام. عاشت حنان مع اللي يلقبونه بابن المراكشية حياة جميلة وكأنها في الجنة، حب وحنان وغيرة ورسم للآمال والأحلام. لكن فجأة تكتشف أن حبيبها ابن المراكشية مدمن للمخدرات وخريج سجون وراعي سوابق، وضع سيء جدا. بدأت تتهرب منه وما ترد على اتصالاته، لكن يوم عرف انها عرفت صار يهددها انه يدخل بيتها ويقتل امها قدامها، وانه مو فارق معاه لانه خريج سجون. هني حنان خافت من تهديداته لانها تحب امها بشكل مو طبيعي ابدا، واضطرت انها تسمع لأوامره القذرة. بالرغم ان صارت بينهم علاقة جنسية لان موعدينها بالزواج، طبعا هذا مو بعذر، لكن حنان كرهته وما صارت تباه، وصارت مجبورة انها تسمع أوامره. صار يجبرها تروح بيوت الدعارة وتشتغل هناك عشان تجيب له فلوس، وكل ما ترفض يهددها بأنه يموت أمها. وصار يجيب أصحابه ويخليهم يغتصبونها بالمقابل، ويدور فيها بالشوارع يشوف أي شخص يروح ويكلمه ويتفق معاه على السر، ويجبر حنان تروح معاه غصبا عنها. استمرت حنان لأوامره القذرة فترة طويلة، ولكن هني حنان تدمرت نفسيتها وتعبت خلاص، ما بقادرة تتحمل وتندم على حظها، وصارت تقول لو جالسة في بيتي ويجيني نصيبي إذا الله كتب، أفضل من أني أتعلق بريال مدمن للمخدرات، والزواج قسمة ونصيب، إن جاء خير من الله وإن ما جاء خير من الله. لكن هالكلام ما نفع حنان أبدا. استمر ابن المراكشية في تهديد وإهانة وذل حنان واجبارها على البغاء. هني حنان ما تحملت وانفجرت وقررت تخبر أمها على كل شيء صار لها حرفيا. أمها يوم عرفت انصدمت، لكنها احتوتها وطلبت منها ما تطلع من البيت أبدا ولا ترد على اتصالات عشيقها ابن المراكشية. حنان سمعت كلام أمها وصارت تطنش عشيقها اللي يسمونه ابن المراكشية،
وهني عشيقها تخبل كيف ما ترد علي، كل مرة يحاول يتصل عليها وما ترد. وبعد فترة إياها خبر إنه تم القبض على ابن المراكشية بتهمة المخدرات. هالخبر كان مثل الغيث على قلب حنان، فرحت وايد. تعدي الأيام والشهور وسبحان الله أي النصيب لحنان، وتتزوج من ريال طيب وأخلاق، ونقلت من بيت أمها لبيت ريلها في منطقة ثانية، وبدأت تزين الحياة وتصير وردية. بعد سنة يطلع ابن المراكشية من السجن ويجيله خبر إن حنان تزوجت. هني اتخبل وراح لبيتها وما حصلها، سأل ودور لين ما عرف عنوانها ورقمها الجديد. كان يقول تخوني وانا حبيبها وتستغل وجودي بالسجن وتتزوج غيري. ومن هني بدأت القصة. اتصل عليها وكلمها وجبرها ان تقابله الحين، ولا بيروح عند امها الحين وبيقتلها. وللأسف الشديد ما عرفت تتصرف ووافقت انها تقابله. خذاها وراح عند واحد من هالشقق اللي في المناطق الشعبية، وهناك كانوا ربعة موجودين. دخلها الشقة، ومن هني بدأت سلسلة من التعذيب القذرة بأبشع الطرق اللي ما يتصورها الإنسان. قام وهانها وتفل عليها وبال عليها واغتصبها من ورا وقدام، وضربها وهشم راسها وعظامها بالمطرقة وهي تطلب منه الرحمة، ويخلي ربيعة يغتصبها ويتناولونها هم الاثنين بالاغتصاب والتعذيب والضرب والإهانة. كان يمسك المطرقة ويضربها فيها بدون رحمة، وهي تصرخ وتتألم وتقول له خويا خويا. آي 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 يا خويا، أنا نسيت لك خويا. قام وياب غرشة زجاج ودخل هاي الغرشة في رحمها، وبالمطرقة قام يضرب في الزجاجة لين ما تكسرت وتفتتت داخل رحمها، وهي تصارخ وتصيح من الألم وما رحمها. بعدها طلع فتاة الزجاج وقام ودخلها في دبرها. الحيوانات اللي هم حيوانات ما يسوون شي. جلس. يا خويا. جلس. انتقل له. اي اخويا نسيت. انا نسيت لك اخويا زواجنا الشيطان. طبعا ربيع ابن المراكشية كان يصور الجريمة كاملة، وهو يعذب حنان ويهينها ويبول عليها، وبسبب الجروح الخطيرة داخل رحمها فاضت روحها لخالقها، وتوفت حنان رحمة الله عليها بسرعة. خلوا جثتها هامدة وهربوا من الشقة. المقطع انتشر انتشار واسع جدا وتداولوه الكل. هني اتحركت الأجهزة الأمنية بعد ما تعرفوا على وجه ابن المراكشية، وتم القبض عليه في غضون وقت قصير جدا في ظل جهود تشكر عليها. الطب الشرعي قال أن سبب الوفاة الرئيسي هو النزيف الحاد من منطقة الرحم، بالإضافة لتعرضها لجروح قوية في الرحم وداخله، وتعرضها لتهميش في الجمجمة والحوض والقفص الصدري ومنطقة الورك، وبعد جروح عميقة متفرقة في أنحاء جسدها. تم الحكم على ابن المراكشية بالإعدام، ولأن المغرب من الدول اللي لغت أحكام الإعدام فمعناه السجن مدى الحياة لابن المراكشية. أما صديق المصور فتم الحكم عليه بالسجن 20 سنة. هني كان يمثل مسرح جريمته القذرة.